Salam alaikum. Donc, d'abord, l'univers plus, deuxième année collège, la puissance d'un nombre rationnel. Dans deux vidéos, à la leçon, d'abord, on dira des exercices. Le premier exercice, la page 59. Donc, في المانيوال عندكم إذا دائما كما كنقول لكم إلا ما كانوش دي زيكزارسيس واخا نكونوا فاهمين الدرس غادي يكونوا عندنا دي بروبليم، خاص ضروري نديرو بزاف ديال لي زيكزارسيس. وهنا في لونيفير بلس راه كاين بزاف ديال لي زيكزارسيس، حتى ليكزارسيس كوريجي اللي كنقول لكم دائما اللي فيه لا كوريكسيون، فيه لي كوريجي ديال لي زيكزارسيس اللي تقدر تشوف واش عندك الجواب صحيح ولا غلط. L'exercice 1. إذا remplacer si possible dans chaque cas la lettre n par le nombre qui convient. Donc le nombre entier يعني ما تكونش فيه la virgule. نديرو la première. Le but ديال هاد l'exercice غتشوفوه في الاخر ديالو. إذا 3 l'exercice 1 3 fois 3 fois 3 fois 3. Donc هادي اش كتعطينا؟ هي 3 à la puissance 1 2 3 4. إذا 3 à la puissance 4. Donc n égale à 4. La deuxième غنمشي للدي، غنمشي للدي اللي فيها 3 plus 3 plus 3 plus 3. وهذا هو لو بيت اللي بغيتكم تعرفوا. الله يرضي عليكم. لي بويسونس قلنا هنا في لا ديفينيسيون ا على بويسونس ان هي ا فوا ا فوا، وما دويناش على بلس، يعني لي بروبريتي ديال بلس ما كاينينش. ما غاديش نقول دابا 3 على بويسونس 4، هاد 3 هادي ما غاديش نديرها على بويسونس. شنو عطاني هما تما 3 على بويسونس ان، عندي 3 بلس 3 بلس 3 هي 3 فوا 4. شفتوا دابا الفرق؟ ماشي 3 على بويسونس 4، حيت 3 فوا 4 راه كتعطيني 12، ولكن 3 على بويسونس 4 3 فوا 3 9 فوا 3 27 فوا 3 هي 81. اذا ماشي غير نجي ونقول راه 3 فوا 4 هي 3 على بويسونس 4. كون كانت 3 على بويسونس 4 هي 3 فوا 4 ما غاديش كاع يجي هاد لا نوسيون جديد، غتبقى لي 3 فوا 4. علاش غنطلعو 4 للفوق؟ دونك الفرق ردوا البال لهادي، راه بزاف ديال لي زيلاف راه حتى هادي كتحطيها لي كيدير فيها 3 فوا 4 وكيدير فيها ايكال 12. دونك هادي 3 فوا 4 هي 12. اذا ما يمكنش لينا نديروها 3 على بويسونس، حيت ما 3 فوا 3 هي 9. مازال كون كانت 9 نديرو فيها 3 على بويسونس 2، كون كانت 27 نديرو فيها 3 على بويسونس 3، ولكن 12 ما عندنا ما نديرو ليها. هادشي اللي بغيتكم تعرفوا بالضبط في هاد ليكزارسيس. غنمشي ليكزارسيس 3. دونك ليكزارسيس 3. Écrire chaque fois ce que possible les calculs suivants sur la forme a à la puissance n. يعني نكتبهم بحال هاد الشكل هذا، واحد a وعندها l'exposant une puissance. دونك عندنا 3 فوا 3 بلس، ردوا البال عاوتاني هنا مخلطين لينا بلس مع فوا، دونك 3 فوا 3 بلس 3 فوا 3. ما يمكنش لي عاوتاني ندير 3 على بويسونس 4. علاش؟ حيت هاد بلس اللي هنا مبرزطني. اذا شنو هو الحل عندي؟ الحل عندي انني نحسب هذه بوحدها كتعطيني 3 على بويسونس 2، حيت 3 فوا 3، وندير بلس 3 فوا 3 هي 3 على بويسونس 2. اذا 3 على بويسونس 2 حيت هنا في لا كيسيون غير سي بوسيبل، الا كان ممكن، يعني الا ما كانش ممكن نقدر مثلا هنايا ندير 3 على بويسونس 2 بلس 3 على بويسونس 2، بحال الا قلنا درهم زائد درهم هي 2 دراهم. اذا في بلس ما غاديش نقول راه 2 بلس 2 نجمع لي زيكسبوزون عندي لا ميم باز، ولكن خص يكون هنا الضرب. كون كان هنا الضرب غنديرو 3 على بويسونس 2 بلس 2 هي 3 على بويسونس 4، ولكن هنا ما يمكنش لينا نقدروا نديرو 2 فوا 3 على بويسونس 2، يعني تعاملت معها بحال اكس. الا عندك اكس بلس اكس حيت لي نفس لي نومبر كنديرو 2 اكس. هادشي اللي درت دابا 2 فوا 3 على بويسونس 2، وما يمكنش ليا عاوتاني نديرو 2 فوا 3 هي 6. علاش؟ حيت ليكسبوزون كيسبق لو برودوي. الا بغيت كاع مثلا نحسب هادي خاصني نمشي نحسب ليكسبوزون هو الاول، ندير 2 فوا 3 فوا 3 هي 9، عاد نجي ندير 18. دونك الله يرضي عليكم ردوا البال، راه الاخطاء كما كنقول لكم الا ما درناش بزاف ديال لي زيكزارسيس
بزاف المعلومات تشدهم دقه واحده ما يمكنش. غنمشي ليكسبريسيون سي. دونك سي عندي دو. دونك نتمنى دابا تكونوا فاهمين تبقاو ديروا راسكم 2 بلس 2 بلس 2 بلس 2. دونك ايكال 2 فوا 4. علاش؟ حيت 2 بلس 2 بلس 2 4 المرات. بحال قلنا 2 بلس 2 4 بلس 2 6 بلس 2 8 كنحولوه للضرب. عوض ما نكتب 2 4 المرات كندير 2 فوا 4 ولكن ماشي هي 2 اكسبوزون 4. و 2 فوا 4 هي 8. 8 نقدر نديرها 2 على بويسونس 3. ماشي هادو اللي حولت انا 8 اللي درت هادو اكسبوزون 3 حيت 8 حيت 2 فوا 2 هي 4. 4 فوا 2 8 يعني 8 راه كتعطيني 2 و 3. نقدر نكتبها سو فورم ديال بويسونس. غنمشي ليكزارسيس 7. اذا ملي كنقول لكم ليكزارسيس 6 باردون، ملي كنقول لكم راه ليكسبوزون خاصو يكون اونتيي، يعني خصنا نلعبوا بلي بويسونس. والهدف من هاد لي زيكزارسيس هو نفرقوا بين الا كان عندي لو برودوي و الا كان عندي لاديسيون. الا كان عندي الضرب كنستعمل لي بروبريتي ولا ديفيزيون كان بلوس و موان خصني نرد البال مزيان. ليكزارسيس 6 قال لي غومبلاسي سي بوسيبل، يعني دائما الا كان ممكن باغ لو نومبر اونتيي كي كونفيان. اشنو عندنا تما؟ عندنا دونك اكزارسيس 6 عندنا 27. هنا بحال غنحلو ايكواسيون. وبزاف يعني في 3 اني لي بروبليم كيكونوا عند لي زيلاف ديال هادو ما كيعرفوش كيفاش يتعاملوا معاهم. اشنو غادي ندير؟ خاص حتى هنا تكون عندي 3 على بويسونس. اذا 27 3 فوا 3 هي 9. 9 فوا 3 هي 27. يعني هاد 27 نقدر ندير فيها 3 على بويسونس 3 est égal à 3 à la puissance n. وملي هاد لي دو بويسونس متساويين عندهم لا ميم باز، يعني حتى ليكسبوزون غيكون بحال بحال حيت نفس القوة كاين يساوي n. دونك n égal à 3. يعني هنا 3 على بويسونس 3 هي اللي كتعطيني 27، يعني n égal à 3. 125 est égal اشنو دايرين 5 n على بويسونس 3. اذا هنا عطاوني لا بويسونس ولكن ما عطاوني الاكسبوزون ما عطاونيش لا باز. اذا شكون اللي كنضربو في راسو 3 المرات كيعطيني 125. دونك 5 فوا 5 هي 25. 25 فوا 5 هي 125. اذا دونك n égal à 5. حيت كتبان ليا 125 هادشي ماشي كيجي عشوائيا كما كنقول لكم بالخدمه. حتى هادشي ديال الكالكول مونطال راه بلون طريمه العقل ديالك كيبقى يتريني. اما ملي انت كتشوف مثلا ملي كيقول لك لو بروف ديالك 4 فوا 3 كتمشي تقلب في طابل دو مولتيبليكاسيون باش تشوف 4 فوا 3 شحال كتساوي، فالعقل ديالك هنا راه فيه بحال قلتي مبلوكي ما كيخدمش. وملي كيبلوكي راه كيترشى، يعني ما تقدرش مازال تساير. اذا العقل ديالي خاصو يتريني باش ما كيتريني، حيت كاين دابا اللي كيقول او هذا كي درت طاحت ليه هاد 5 على بويسون كيبدا يدير عمليات. راه ملي كنقول لك انا 5 درت شحال من عمليات. هادي كدير مثلا 4 فوا 4 كتبدا تجرب بعض المرات كتجرب غير هنا حيت 125 كتسالي ب 5. داكشي علاش قلت ممكن تكون 5. دونك هكا كنتعلموا. غنمشي ليكزارسيس 7. اذا كل اكزارسيس كندير لكم فيه شويه وكملوه نتوما من عندكم غير باش تفهموا. L'exercice 7, recopier et compléter par le nombre avec un nombre entier. Et dans l'exercice 7, قريبا راه بحال l'exercice 8 بحال l'exercice 6. Donc 2 à la puissance égale à 8. 2 fois 2, 4. 4 fois 2, 8. Donc 2 à la puissance 3. 2 exposant 3. 3 à la puissance qui est 4. D. 4 à la puissance 4 exposants égale à 64. إذا كنبدا ندير 4 fois 4 هي 16. 16 fois 4 هي 64. دونك هي 4 exposant 3. غنمشي ليكزارسيس 11.
Exercice 11. Dans chaque cas, calculez à la main puis comparer les résultats. هنا عاوتاني لو بيت ديال هاد ليكزارسيس هو لو ستيل موان فاش كيكون عندي في لا بويسونس. في ليكسبرسيون عندنا موان 2 على بويسونس 3 بوي موان 2 على اكسبوزون 3، يعني وحده داروا لي بارونتيز وحده ما داروهمش. نحسبوا كل وحده بوحده ونديروا لا كومباريزون. دونك moins 2 le tout à la puissance 3 moins 2 à la puissance 3. كاين دابا اللي كيبانوا لي هادو بحال بحال، ولكن لا، هنا عندنا moins 2 كلها يعني بلي بارونتيز، يعني خصني ندير moins 2 fois moins 2 fois moins 2 est égal، نبدا بلو سين، moins fois moins plus fois moins هي moins 2 fois 2 4 fois 2 هي 8، دونك عطيني moins 8. هادي الا بغيت نحسبها ليكسبوزون شكون اللي داخل فيه 2، يعني هاد موان ما داخلش، ماشي 3 المرات ما داخلش مع ليكسبوزون، اذا غندير موان ونمشي ندير 2 فوا 2 فوا 2 ايتيغال ا موان 8. عطاوني لو ميم ريزولطا، ولكن خصنا نعرفوا الفرق بين هادي وهادي. عطاوني لو ميم ريزولطا يعني بحال بحال. مازال غنساليو ليكزارسيس ونناقشوا هذا الامر هذا. moins 2 à la puissance d'abord moins 2 le tout à la puissance 4 هي moins 2 fois moins 2 fois moins 2 fois moins 2 4 fois est égal. donc عاوتاني moins fois moins plus moins fois moins plus يعني في الاخر غيكون عندي plus 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 هي 16. moins 2 à la puissance 4 هنا عاوتاني موان ما داخلش، 2 à la puissance 4 هي 2 fois 2 fois 2 fois 2 est égal. باش تعرفوا بان البارونتيز راه ماشي بحال كاين بحال ما كاينش. 2 fois 2 لان موان غادي يبقى هنا 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 16. اذا نحبس هنا ونجي نقول باللي moins 2 le tout à la puissance 3 بحالها بحال moins 2 à la puissance 3، ولكن moins 2 le tout à la puissance 4 est différent de moins 2 à la puissance 4. ما نتساويش حيت هذه عطاتني بلس 16 هذه عطاتني موان 16. هادشي تناقش ديجا في لا لوسون ديال ليكسبوزون ملي كيكون نيجاتيف. غنعاودو نناقشوا هادشي. علاش هنا بقى ليا هنا ما بقاش ليا؟ اذا اللي قرا الدرس مزيان وفهم لا لوسون غادي يقول لك اودي راه حيت ليكسبوزون بير. اشنو قلنا حنايا؟ ملي كيكون ليكسبوزون بير فلو ريزولطا فورسيمون كيكون بوزيتيف الا كان داخل، ولكن هنا ما داخلش موان. واخا ليكسبوزون بير ما داخلش لو سين موان مع البارونتيز، ما داخلش مع 2، يعني بوحدو معزول عطانا ان نومبر نيجاتيف. اذا ملي كيكونوا ليكسبوزون بير اذا كانوا البارونتيز كيمشي لو سين موان، ما كانوش لي بارونتيز راه اصلا موان كيبقى. الا كان موان في العمليه راه كيبقى موان. ولكن ملي كيكون ليكسبوزون ان بير يعني 1 3 5 7 ديما كيشيط لك واحد، كتحيد الازواج وكيشيط لك واحد. الا قلتي لي مثلا دابا 16 هي 2 يعني ديما ازواج ما بير. الا قلتي لي 17 كنحيد 16 ديال الازواج كيشيط لي واحد، يعني كيولي ان نومبر امبير. دونك ملي كيكون هذا امبير راه بحال الا درتي موان اونتر لي بارونتيز بحال الا خليتيه بلا لي بارونتيز كيكون بحال. هادشي اللي بغيتكم تفهموا من هاد ليكزارسيس هذا. وعاد غنمشي في لو ميم اكزارسيس لحاجه اخرى اللي هي ما مرتبطاش بليكسين ولكن مرتبطه بالبرودوي ولا ديسيون. عندي ليكسبرسيون سي 3 à la puissance 2 plus 3 à la puissance 2. نورمالمون هذه الا غنحسبوها شنو غتعطيني؟ 3 à la puissance 2 هي 3 fois 3 هي 9 plus 3 à la puissance 2 هي 9 égal à 18. 9 plus 9 هي 18. ولكن الا جيت نحسب 3 à la puissance 4 هي 3 fois 3 fois 3 4 fois. اذا كتعطيني 3 fois 3 9 fois 3 27 27 fois 3 هي 81 81. اذا هذه عطاتني 18 هذه عطاتني
81. واش بحال بحال؟ ماشي بحال بحال. اذا الله يرضي عليكم هاد الشيء اش كيعني؟ فملي كنقولوا حنا في لا بروبريتي الا كان عندي 3 على بويسونس 2 فوا 3 على بويسونس 2 هادي راه هي هادي. اذا اون غارد لا باز et on ajoute les exposants. كنجمع لي زيكسبوزون كتعطيني 3 على بويسونس 4. دونك هذه هي هذه. ولكن بليس لا، بليس ما ديرش هاد الخدمه الا كان عندك، راه غير دير هنايا بليس كيولي هادشي كله خطا. الا كان بليس كنحسبها بهكا، كل حاجه نحسبها بوحدها. نمشي ليكزارسيس 15. اكزارسيس 15 دابا حنا فهمنا هادشي كاملو، نستغلو هاد ليكزارسيس باش نفهمو اكثر ونجاوبو من عندنا بلا ما نشوفو لا كوريكسيون. اذا 5 moins 9 à la puissance 2 moins 9 le tout à la puissance 2 égale à moins 9 égale à 9 à la puissance 2. كاين اللي لافد غيدير هكا غيقول لك او فين مشى مو، حيت ليكسبوزون بير غيمشي مو ما غيبقاش، غتبقى ليا 9 فوا 9 هي 81. ما عندي حتى شي مشكل. moins 9 à la puissance 3 moins 9 le tout à la puissance 3. هنا اكسبوزون امبير غيبقى ليا مو، اذا غيبقى ليا في الاخر وغندير 9 فوا 9 هي 81. 81 فوا 9 اذا 81 في 9. الا بغينا نعرفو كيفاش نحسبوها مونطالمون كنضرب 81 في 10 هي 810، كنحيد منها 81 كتبقى ليا 729 دونك 729. ها هي هادي عطاتنا موان، عطاتنا هادي بليس حيت ليكسبوزون بير. كون كان هنايا مثلا لا بويسونس 3 حتى هنا غادي يكون عندنا في الاخر لو سين موان. غنمشي ليكزارسيس 17. اذا ليكزارسيس 17 اللي غنطبقوا فيه لا بروبريتي. ليكزارسيس 17 قال لك écrire chacune des expressions suivantes sous forme d'un produit de facteurs d'exposant 1. هنا سي سامبل، يعني ليكسبوزون 1 ما يبقاش عندك ليكسبوزون 2 ولا 3 ولا. شنو غنديرو في هاد الحاله هادي؟ عندنا لا بروميير دونك اكزرسيس 17 كندير لكم كل اكزرسيس منو شويه غير باش تفهموا. a égale à 9 à la puissance 2 fois 9 exposant 3. اذا 9 exposant 2 هي 9 fois 9. وملي كنقولوا 9 fois 9 راه ليكسبوزون ديالها 1. هادو كلهم اللي كنكتب هكا راه ليكسبوزون ديالهم 1، يعني غير ما كنكتبوش. 9 fois 1 fois 9 fois 9 fois 9. اذا هذا هو لو برودوي اون فراكسيون افيك ليكسبوزون 1. هكا بغاونا نكتبوا هاد لي زيكسبريسيون. اذا هكا غنديروا لهم كاملين حتى مثلا اللي فيهم لي نومبر راسيونيل سو فورم دون فراكسيون. هنايا مثلا 2 sur 3 le tout à la puissance 4 fois 2 sur 3 le tout à la puissance 5. Donc 2 sur 3 à la puissance 4 il y a 2 sur 3 fois 2 sur 3 4 fois. وكنزيد 2 sur 3 à la puissance 5 il y a 2 sur 3 5 fois. 2 sur 3 fois 2 sur 3 fois 2 sur 3 fois 2 sur 3. اذا كيولي عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وحتى الا بغينا كاع 9 حتى الا بغينا كاع الا قالوا لنا لي نحطوها غير سو فورم دو بويسونس راه كنحطوا لا باز بحال ما درنا في لا بروبريتي وكنجمعوا 4 بلس 5. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا لا فيديو، ودائما مع لي ليفير بلس كاين دي زيكزارسيس كوريجي اللي تفهموا فيهم لا لوسون مزيان. نتمنى لكم التوفيق.